بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يرد إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعودون ذلك عليم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذين أحسن كل شيء خلقه وأبدا خلق الإنسان من طين ثم نسلاه من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا وإذا ذلكنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون صدق الله العلي العظيم.